له صفقوا له مشى صفقوا له، لك يا ربي عظيم امتناني. ما يوفيك قافى القصيدة، ألف مبروك ليلة سعيدة، التهب الرجا والتماني، كان شلت الرياض بذتوني، ولا بعطيك والله عيوني، ألف مبروك يا أغلى خواني. إيه مبروك واثني وعيده، واطربك باللحون النشيده، داني يا ليل يا ليل داني. ابني بدرع جنبي حزامي، لك من القلب جل احترامي، يا عسى ما خلا يا عساني. العبوا يا الجماهير غنوا، واهتفوا له ومروا وهنوا، ليل فال السعد فيك زاني. يا صلاة الله وباركوا له، صفقوا له مشى صفقوا له، لك يا ربي عظيم امتناني. ما يوفيك قافى القصيدة، ألف مبروك ليلة سعيدة، التهب الرجا والتماني، كان شلت الرياض بمتوني، ولا بعطيك والله عيوني، ألف مبروك يا أغلى خواني. إيه مبروك واثني وعيده، واطربك باللحون النشيده، داني يا ليل يا ليل داني. ابن بدرع جنبي حزامي، لك من القلب جل احترامي، يا عسى ما خلا يا عساني. العبوا يا الجماهير غنوا، واهتفوا له ومروا وهنوا، ليل فال السعد فيك زاني. يا صلاة الله وباركوا له، صفقوا له مشى صفقوا له، لك يا ربي عظيم امتناني. ما يوفيك قافى القصيدة، ألف مبروك ليلة سعيدة، التهب الرجا والتماني، كان شلت الرياض بمتوني، ولا بعطيك والله عيوني، ألف مبروك يا أغلى خواني. إيه مبروك واثني وعيده، واطربك باللحون النشيده، داني يا ليل يا ليل داني. ابن بدرع جنبي حزامي، لك من القلب جل احترامي، يا عسى ما خلا يا عساني. العبوا يا الجماهير غنوا، واهتفوا له ومروا وهنوا، ليل فال السعد فيك زاني. يا صلاة الله وباركوا له، صفقوا له مشى صفقوا له، لك يا ربي عظيم امتناني. ما يوفيك قافى القصيدة، ألف مبروك ليلة سعيدة، التهب الرجا والتماني، كان شلت الرياض بمتوني، ولا بعطيك والله عيوني، ألف مبروك يا أغلى خواني. إيه مبروك واثني وعيده، واطربك باللحون النشيده، داني يا ليل يا ليل داني. ابن بدرع جنبي حزامي، لك من القلب جل احترامي، يا عسى ما خلا يا عساني. العبوا يا الجماهير غنوا، واهتفوا له ومروا وهنوا، ليل فال السعد فيك زاني. يا صلاة الله وباركوا له، صفقوا له مشى صفقوا له، لك يا ربي عظيم امتناني. ما يوفيك قافى القصيدة، ألف مبروك ليلة سعيدة، التهب الرجا والتماني، كان شلت الرياض بمتوني، ولا بعطيك والله عيوني، ألف مبروك يا أغلى خواني. إيه مبروك واثني وعيده، واطربك باللحون النشيده، داني يا ليل يا ليل داني. ابن بدرع جنبي حزامي، لك من القلب جل احترامي، يا عسى ما خلا يا عساني. العبوا يا الجماهير غنوا، واهتفوا له ومروا وهنوا، ليل فال السعد فيك زاني. يا صلاة الله وباركوا له، صفقوا له مشى صفقوا له، لك يا ربي عظيم امتناني. ما يوفيك قافى القصيدة، ألف مبروك ليلة سعيدة، التهب الرجا والتماني، كان شلت الرياض بمتوني. ابن بدر عجب بالحزام، لك من القلب جل احترام، يا عسى ما خلا يا عساني. العبوا يا الجماهير غنوا واهتفوا له ومروا وهنوا، ليل السعد في كزاني. يا صلاة الله وباركوا له، صفقوا له مشى صفقوا له، لك يا ربي عظيم امتناني. ما يوفيك قبل قصيده، ألف مبروك ليلة سعيدة، ليتها بالرجا والثماني، كان شلت الرياض بذنوني، ولا بعطيك والله عيوني، ألف مبروك يا أغلى خواني. إيه مبروك وابني وعده، واضربك باللحون النشيده، داني يا ليل يا ليل داني. ابن بدر عجب جعلك تسلم، جعلك تسلم في خطه سمعت، لكن جيتكم والله انا اتشرف. ابو محمد لا مرحبا. مرحبا بكم، مرحبا يا ضيف، الله يحييك. عليكم السلام يا رجال طيبين ماجورين والزواج مبارك. الله يبارك فيك. الله يحييك. الله يعافيك، الله يحييك. الله يسلمك. مرحبا بكم، مرحبا يا ضيف، الله يحييكم. الله السلام عليكم، كيف انتم؟ طيبين ماجورين، عساكم الله بالخير. الله حيهم، حياكم الله، حياكم الله، والزواج مبارك. حيهم ولا تهينهم. الله حيهم. الله حيهم. ارحبوا حيهم. مبروك. الله يبارك فيك، وش حالك؟ مبروك. الله يبارك فيك ان شاء الله. الله حيهم. الله يسلمك. السلام عليكم. السلام. مرحبا. موجود. مرحبا. الله يحييهم. الله يعافيك. حياكم الله. مرحبا. كيف الحال؟ الله يعافيك. والزواج مبارك. الله يبارك فيك. معنا رمز هدية. إن هي وايد تستاهل وإن هي شوي في نزود هالمحبة. الله يحييك. الله يحييك. خال والله انكم معذورين، خال والله انكم معذورين، هاكم ذولا معنا كل شيء، والله انكم معذورين. جيتك والله انتم. الله يحييكم. الله نقول الله يجعله زواج مبارك، والف مبروك يا محمد بن عايض، الله يوفقه ويوفقهم ان شاء الله، ايامها القادمه سعيده، والله يتمم لها بخير ان شاء الله. محمد الله يبارك له ويوفقه ان شاء الله، يعطيه ذرية الصالحه. الف مبروك وعساه القوه يا رب، الله يوفقه ويجمع بينهم على خير يا رب. ابو محمد بغيت اقول وعقبال مبروك مبروك الزواج ان شاء الله. تعرف ودنا بشيء. نسال الله ان الله يبارك لهم ويبارك عليهم ويجمع بينهم في خير. ابو عايد الف الف مبروك، والله يوفقك ويبني بيتك ويجعلها بيت الصيب والنصيب، حياة سعيدة بإذن الله، مليئة بالفرح والسعادة، ومن كل مال ومن هالعيال بإذن الله، موفق خير. الصلاة والسلام على رسول الله. في هذا اليوم الكريم يسرني أن أتقدم بأصدق التهاني والتبريكات إلى أخي محمد، أسأل الله أن الله يبارك له ويجمع بينه وبين أهله في خير. وزواج مبارك إن شاء الله. مبروك يا أبو عايض، إن شاء الله ربي يتم لك على خير. كيف شخصيتك؟ ويديك العافية. مرحبا بكم. ارحبوا الله يحييكم. ارحبوا الله يحييكم. حييكم. طيبتوا. الله يحييكم. الله يبارك فيكم. سلمت. الله يحييك. انتم تعبين لنا ولغيرنا. نفداكم نعفيكم ذا المرة. وندري والله ايش عندكم يا ابو سعيد، والله ما ودنا احنا شفناكم الا في خير. كلفتوا على اعماركم والله يا الاتصال انه يكفي. طيب. جعلكم تسلمون ان شاء الله. والله يا الاتصال انه يكفي. ندري والله ايش عندكم. طيب الله حيهم، الله يبارك فيكم ويبارك لكم ان شاء الله. الله حيهم ان شاء الله. مبارك ان شاء الله. الله يعافيك. الله حيهم. الله يحييهم. ارحبوا. الله يحييهم. الله يطول عمرك. طيب. ارحبوا. يلا حيهم. يلا الله يحييك. مرحبا بكم. ارحبوا يا ضيف الله يحييكم. ارحبوا يلا حيوا. ارحبوا الله يحييكم. حبيبي طيبتوا. طيب والله الله يبارك فيكم. ولا يهمك. الله حيهم. الله يحييك. انت حييك. حرام ما تحلنا، حرام ما تحلنا. وانا قلت حرام. صل على النبي، صل على النبي، صل على النبي. زوج نماك اول مسواجين. ما جيتني ما جيت. صل على النبي، صل على النبي. لا لا ما صل على النبي، صل على النبي يا ابو عادل. والله ما نرجع، والله ما نرجع. ما جيتني ما جيت. ما ودنا انا اول ذا المرة نوفركم. اقول ذا المرة ابو عادل. والله ما نرجع ما بشيء. فعلك تسلم. مرحبا بكم. ارحبوا يا ضيف الله يحييك. ارحبوا يا ضيف الله يحييك. الله يبقيك ويسلمك. الزواج مبروك. الله يبارك فيك. ارحبوا. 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 حيهم. ارحبوا. مرحبا بكم. ارحبوا يا ضيف الله يحييكم. ارحبوا ارحبوا ارحبوا. يا مرحبا. كيف انتم؟ حبيب. طيب. سعدني يا ابو محمد ولا جانا عذرا في الوصول، نسال الله ان يبارك المعرس في بيته. سلامة معنا ابو جعفر، كان واجد تستاهلون، كان شوي بحول السلة. انتم الله يحييكم ولا يهيكم يكفيكم تعبكم من الرياض لهني، والله انا يكفي. ما تعب والله بجيكم عطا. ارحبوا ارحبوا الله يحييكم. سلام. ارحبوا. والله انتم مجنونين. جيتكم هني والله انا اتكفى. اي والله من الرياض هني والله انا اتكفى. والله انكم مجنونين. اي والله. والله انه يبغى شيء طيب. يلا مرحبا بكم. ارحبوا يا ضيف الله يحييكم. هي العطاء وهي التشريف وهي كل شيء. وما العطاء جعلكم تسلمون، ما عم جعلكم تسلمون. ما جينا عاد بنرجع. صلوا على النبي ريان. والله ما خليتكم الا محنا، والله اني ما خليتكم الا محنا، يشهد الله. الشهر واحد ولا الموقف واحد. هذا والله من طيب روسكم وجيتكم، والله من طيب روسكم، والله ما يبدي عادتنا عندكم. ولا يهيك ولا يهيك. محمد انتم اخوانك، لو ما انتم لا ما جينا. جعلكم تسلمون ان شاء الله. الله يهيك. الله يهيك. ان شاء الله. الله يعافيك. الله يحييك ولا يهيك. الله يبارك فيك. والله انها محنة. مرحبا الف. والله اني ما خليتكم الا محنة. الله يحييك ولا تغلون الا من يغلي. الله يبارك فيك. الله يحييك ولا يهيك ولا يهيك. الله حي الله حي مرتين. تفضل. مرحبا بكم. مرحبا يا ضيف، الله يحييك. مرحبا يلا حيهم. سلام. الله يعافيك. الله يبارك فيك، الله حيهم. تفضل تفضل. اقلط الله يحييك، اقلط. ارحبوا ارحبوا ارحبوا. الله حيهم. والله لا تحير. ارحبوا. الله يبارك فيك ان شاء الله. قد وصل عندك. الله لا يهيك. جعلكم تسلمون. مرحبا بكم. ارحبوا يا ضيف، الله يحييكم. السلام عليكم. الله يحييكم. عافيكم. طبتوا. جزاكم الله. جزاكم الله بالنور. الله يبارك فيكم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقكم إن شاء الله ويكتب لهم الحياة السعيدة إن شاء الله. الله يسمع منك. تفضلوا تفضلوا يا أبو عامر. الله لا تهينهم، ارفع قدرهم. ارحبوا الله يحييكم. والله يا جيتكم، والله هذا الربع كله والله هنا تسوى شيء واحد. عندنا شيء اي والله. والله اما المرة دي لا لا بنوفركم ذا المرة. قول لا اله الا الله. والله يا جيتكم هنا تسوى شيء واحد. اي والله. الله يحييك ولا يهيك. الله يحييك. يكتب اجركم. ايش تبغون؟ طيب يلا لا تهينهم، مرحبا. والله لا تهينهم، مرحبا. والله لا تهينهم، الله يبارك فيك. حالك عساك طيب، الله يطول عمرك، يلا لا تهينهم. تفضل يا ابو. يلا حيهم ولا تهينهم، مرحبا. مرحبا النبي. مرحبا. الله حيهم. على البركة على البركة. الله حيهم. يلا حيهم يلا حيهم، الله يبارك فيكم. مرحبا يا ضيف، الله يحييك. حياكم الله، كيف انتم؟ الله يحييك. تبدو. الله يبارك المتزوجين. جانا جاهل منكم ولا جانا عذر بالرسول، مشاركين ومباركين ومعنا عطاء، ان كانوا كثيرا تستاهلونه وان كانوا قليلا تكمل المحبة والمودة البيت. سلامتكم. لا انتم افداك ولا يهيك، يكتب اجركم، كلفنا عليكم على الغالي شرواكم. تفضلوا افداك. واجد. مرحبا الله يحييك. طيب الزواج مبروك. بارك فيك. طيب الله يسلمك. هذا من والله انكم مسموحين. والله يشهد الله انكم مسموحين. بنوفركم ذا المرة. لا حرج. هذه مني انا ومحمد وعبد الله. الله يحييك. عبد الله محمد يتعبركم. قد اتصل عليك. انتم افداك. الله يكتب اجركم ولا يهينكم يا ابو عامر. مرحبا بكم. يكرمكم. امين. جتنا دعوة كريمة ولا جانا عذر في الوصول، جيناكم مشاركين ومهنين ومباركين، معنا رمز عطاء 5000 ريال مني ومن عيالي، أني كثير تستاهلونها ولو قليل توكل المحبة اللي بيننا وزايد أعفاكم. الله يحييكم ولا يهينكم، يكتب أجركم ووافين. تفضلوا نفداكم. خير محمد. يجيك نفداك. الله يحييكم وقفتكم. الله يهينك، يرفع قدرك. السلام عليكم. عليكم السلام. سعدي. مرحبا. ونعم ونعم. ما عليك زوج. مرحبا. الله مبارك. طول عمرك. طول عمرك. الله يحييهم. الله يسلمك. الله يحييك. الله يبارك فيك. الله يحييك. مرحبا ابو خالد. والله نحبهم. الله يحييهم. مرحبا. مرحبا. الله يحييهم. مرحبا. يلا لا يهينكم. مرحبا. الله يحييهم. مرحبا. الله يعافيك. الله يحييهم. مرحبا بكم. مرحبا يا ضيفان. مرحبا يلا حيوا. انتم مبارك. الله يبارك فيك. الله يهيك. وسهلا وسهلا. حي على دينهم. ارحب يا ضيف. الله يحييك. الله يسلمكم. السلام عليكم. كيف انتم يا رجال؟ طيبين ماجورين. الزواج مبروك. الله على مرضات الله. الله يوفقكم ويحسن السعادة. الله يحييك. والله محمد نفد رجليه. ابو نفد رجليه. ابو محمد ابو نفد رجليه. والله يا جيتك يا رجال. والله يا جيتك هاشين واجد. ابو محمد اقول مرحبا. حيهم. مرحبا. الله يبارك فيك ان شاء الله. الله يبارك فيك ان شاء الله. الله يحب لك. بو مجري يا رجال. الله يعافيك. الله يسلمك. جزاك الله بالنور. الله يسلمكم. مساكم الله بالخير. كيف حالكم؟ مساكم طيبين. نسأل الله سبحانه وتعالى في هذه الليلة المباركة أن يبارك للمتزوجين وأن يجعل هذا الزواج في مراته، كما سأله جل في علاه أن يرزقهما الذرية الصالحة. بين المعرس. الله يحييك. يا مرحبا. السلام عليكم. المفروض المعرس بكم؟ والله المغرب تشرد. كيف الحال؟ مساك طيب. الله يسلمك. الله يجعله مبروك. ألف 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 مبروك. الله يبني بيته إن شاء الله. يسلموك. الله يحييهم. يا مرحبا يا مرحبا. لا قوة إلا بالله. كيف حالك؟ مساك طيب. الله يعافيك. يلا حيهم. يا مرحبا. يلا لا تهين. الله يعافيك. والله انها مشاركة بسيطة. صلى على النبي، صلى على النبي. والله انا اكبر منها جيتك. والله انا اكبر شيء واجد. جيتك العطاء، جيتك العطاء. صلى على النبي. والله جيتك ابو حسين. والله جيتك ما هي بشوي. جيتك العطاء. نفداك نفداك. الله يبني حسين. الله يبني. والله يا جيتك ما هي بشوي. الربع يبلغونكم تبريكات. والله ان كلهم في ستر. يعلم ما يجيبون ولا ما يسمع. والله يا جيتك شيء واجد. يشهد الله. الله يعافيك. الله لا يهينك. الله سبحانه وتعالى يبارك لك. الله يجزاك وان يبني بيتك. امين. وان يرزقك السعادة انت وياه. الله يسمع. اي انا والله اني والله اني بروح. والله اني بروح الزواج وازواج. فنجان قهوة قهوة. يطول عمرك. الله يسلمك. فنجان ما في مشكلة. فنجان الله. مرحبا بكم. ارحبوا يا ضيف. الله يحييك. السلام عليكم. كيف الحال؟ زواج مبارك. ابو محمد سلامكم يسمع. انا نفعت منه ومن اخواني ومن عوالي ومن ابراهيم الفين ومن الف ومن اخواني ووالي. سلامتكم. سلام سلام. الله يهيك. الله يحييك. الخير ولا يهيك حالكم واتعبناكم. لا ما تعب. تعال تعال تعال. مرحبا. يسلمكم. الله حيهم. الله سلام. الله حيهم. الله حيهم. ولا تهينوا. حيهم حيهم مرحبا بكم انا بيض الله يحييك. الله بالخير مأجورين يا الربع يا حبيبي عفاكم. ربنا عايد بزواج ولده، اسال الله العلي القدير ان يبارك لهم وان يجمع بينهم بخير في هذه الليله. فينا يا زملاك يا ابو محمد اللي حاضر تشوفه والغايب بعذره وسلامتكم. لك عطاء بسيط واسمع لنا على كل عطانا. الله المحبه الله يهديك ويكثر خير ويجمع الحاصل ووالين اول وثاني ومدعوين لنا ولغيرنا. الله يحييك. حيا ربك. تفضل فضلك. اطلب يا ابو محمد. مرحبا الله يحييك. مرحبا الله يحييهم. مرحبا. يجعل على طاعة الله. عليك ان شاء الله باذن الله. نعم. الله يحفظكم معذورين. مرحبا. الله يهيك. الله يحييك. الله يعافيك. الله يسلمك. الله يطول عمرك ويحييكم ان شاء الله. بس الطيبين على سلامتكم. الله خبايب عجلوا. الله يبارك فيك ان شاء الله ولا يهيك. لا برد ولا لا. يلا حيهم. الله يعافيك. مرتين متفضل. الله يحييك. هم يجون والله موجودكم. ان شاء الله لا تهينهم. يا مرحبا. خيركم مليون. الله السلام عليكم. طيبين مأجورين. مبروك زواجكم. الله يجعلها على القوة ويبارك للمارس. اللهم بارك لهم وبارك عليهم واجمع بينهم في خير. نعتذر على الحضور المتأخر ولكن والله انا على ظروف خارجة عن الإرادة. اي والله. الله يبارك فيكم. الله عليكم. وافين وافين جعل الله. مرحبا. طيبين. ابتسموا. الله يهيك. شاركتكم يا ابو الحجاج. يا سلام لكم. السلام عليكم. كيف أنتم؟ طيبين ماجورين، زواجكم مبارك. أولا فندعو للمتزوج محمد بن عائض بدعوة من دعوات المصطفى عليه الصلاة والسلام، فنقول له بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكم بخير. الحال الثاني فعلى آثر دعوة وصلت الصف اللي تشوفه يا أبو محمد منكم ملفين وتلفي المسترة، ملبية الدعوة ومشاركة ومباركة ونفاعة، معنا منفوع في بيان كل عطاه تو اسمه من ربعنا والإخوان اللي في الصف اللي تشوفونه، وسلامتكم جميع. سلمتوا، الله لا يهين، يكتب أجركم ويعظم أجركم. وافين وتعبناكم أول وتالي، كتر خيركم. تفضلوا مثلكم، تفضلوا. ارحبوا يلا حيهم، يلا لا تهينهم. تفضلوا انا افداكم. السلام عليكم. والله مرحبا يا رجال. يلا حي، ملبيين دعوتكم ومشاركينكم افراحكم ومباركين زواجكم ونفاعه من جماعتكم اهل صفوان، من كثرة معونتنا تستاهلونها، ومن قل شيء سمنوها، وسلامه الجميع. سلمتم، الله لا يهينكم ويكثر خير ويجمل حالكم، ومتعوبين لنا اول وتالي، والله لا يهينكم. تفضلوا نفداكم، تفضلوا. ما في تعب جعلك تسلم، تعبنا من وفاكم ومن طيبكم جعلكم تسلمون. والله ان الصف ذا الطويل العريض لا يكفي، ما تتاخرون عن شيء عندنا ولا وانتم جزء منا وحن جزء جعلكم تسلمون. لا يعني هذا وافين وافين جعلكم تحيون وافين وافين نفداكم. تسلمون تسلمون، ارحبوا الله يحييكم. والله ودنا على خشب الرجال منكم، لكن تعرفون الوضع وبنطول عليكم في البرد. اقلطوا نفداكم، اقلطوا. تفضلوا نفداكم، تفضلوا. والله انا ودنا نسلم عليكم. الله يعينك ولا يهينك ويرفع قدركم. كيف انتم يا الربع؟ ارحبوا ارحبوا ارحبوا، يلا حيهم. مرحبا ومسهلا، الله يحييكم، اهلا وسهلا. الله لا تهينهم، الله يبارك فيكم. الله يحييكم، الله يحييهم، الله يحييكم. ارحبوا يا رجال، الله يحييهم، يبارك فيكم. الله لا تهينهم، يبارك فيكم. لا انت لا انت، الله يحييكم. يا مرحبا، الله يحييكم، الله يحييهم. ارحبوا ارحبوا، الله يحييهم، يبارك فيكم. ارحبوا ارحبوا، الله يبارك فيكم ان شاء الله ويحييكم. الله يبارك فيك. يا مرحبا يا مرحبا، الله يحييك، الله يبارك فيك، الله يبارك فيك، الله يحييك، الله يحييك، الله يحييك. اصبر تقدر يا شيخ. يا هلا هلا، كيف حالك؟ مرحبا بكم، ارحبوا يا ضيف، الله يحييكم. السلام حبيبي، طبتوا يا ابو محمد. لا والله نعم، يا عايد اقرب. طيب الله يحييك، مبروك على مرات الله. سلمت. تسلمون. الله يحييك ولا يهيك. مرحبا الناس، جيتكم هي العطاء ومع فيه واقرط، الله يحييك. تفضلوا تفضلوا، اقرط اقرط. ارحبوا ارحبوا. السلام عليكم. السلام، الله حيه. الله بالخير. الله بالنور. والله انكم يواسون. لا والله لا والله لا والله، الله يعافيك، الله لا يهيك، الله لا يهيك. مجمل حال مرحبا الملايين. الله حيه الله يبقيك. الله ان وصلكم منها ابو العطاء. الله حق واجب، الله يوفقك. الله يحييك، بارك فيك. الله يحييك، يا مرحبا يا مرحبا. مرحبا. الله حيه، الله حيه، مبروك. الله يحييك، الله يحييهم ونتيهم. محمد والله يا والله حق مشاركتكم، والله وهذه مشاركتنا، نبغى نشارككم فرحتكم. الله يحييك، الله يحييك، الله يعافيك. ارحب يا حسن. السلام عليكم. الله يحييهم. اقلط اقلط يا حسن. الله يسلمك. السلام عليكم. لا مرحب، على مالك. على مالك. ارحب وارحب، الله لا تهينك. يا مرحبا. الله حيه، اقرب اقرب. الحمد لله على السلامة. تشوف شر، يلا حيهم. مبروك ما سويت. يبارك فيك. مرحبا بكم، ارحبوا يا ضيف، الله يحييك. السلام عليكم. السلام. يا والزواج مبارك. بارك فيك. ارحبوا، الله يحييكم. يا مرحبا. تفضلوا نفداكم، اقلطوا. السلام عليكم. السلام عليكم. الله بالخير. الله يحييهم. يلا لا تهينهم. السلام عليكم. السلام عليكم. الله يحييهم. مرحبا. الله يحييهم. الله يبارك فيكم ولا يهيكم. الله يبارك فيكم. مرحبا. الله يحييهم. يا مرحبا. والله لا شيء، والله عندنا ازواج بسنه. الله يجزاكم خير ولا يهيك. Oh, ولي رجال، مساكم الله بالخير جميع، سلامة الجميع. أكفي أخوياي خدمة وهم يكفوني بالفعل. أول شيء نسأل الله العلي العظيم أنه يديم علينا الأمن في الأوطان والصحة في الأبدان، وأنه ينصر جنودنا المرابطين. والأمر الثاني جاءتنا دعوة غالية من أبو عايض، وهو زميل وعزيز وخير من يمثل قبيلته ومجتمعه ووطنه، ولا جالنا عذرا في الحضور، مشاركين ومباركين ومعاونين، معنا معونة من زملائه في أمانة عسير وأخوياه اللي موجودين معنا، الجميع كشفهم مع بعض مبلغ 52,200 ريال. وسلامتكم. سلامتكم، الله لا يهينك، يرفع قدركم ووافيك، صفكم وافي واخويا وافيين. تفضلوا انا تفضلوا. تفضلوا. ارحبوا يا رجال، ارحبوا. يا مرحبا، الله يحييكم جميع. والله ودنا نسلم على كل رجال، على خشم كل رجال، لكن تعذرونا من فوق. حيهم ابو بسام، يلا لا تهين، جمل حالك. ارحبوا يا رجال، الله يحييهم. يا مرحبا، الله يبارك فيك، يحييك ان شاء الله. اقرب. ارحبوا، الله يحييهم. الله يحييك ان شاء الله. الله يحييهم. الله يحييكم. الله يحييكم. الله يحييهم. الله يحييكم، يبارك فيكم جميعا. الملايين، الله يبارك فيكم. مرحبا الملايين، يلا لا تهين. يا مرحبا، يا هلا يا هلا. مرحبا، الله يحييهم. يا مرحبا. يبارك فيك، يا مرحبا. الله يحييهم. يحييك الله هذا من الحال. الله يحييك. تفضل تفضل. هذا الشيخ محمود، كيف الحال؟ الدكتور مبارك، مساك طيب. الله يحييهم. الله يمسيكم بالخير، الله يبارك للمعاريس ويجمع بينهم بخير ويرزقهم من ذرية الصالحة ويجعلهم هداة مهتدين ومن ذريتهم إلى يوم الدين. جينا مباركة ومشاركة، معنا عطا قليل واعذرونا على قلة، والله أكبر منه. وسلامة الجميع. سلامتكم، الله يحييكم ولا يهينكم. يا أبو عبد العزيز، أنتم خوياك. دفعتكم قد وصلت، جميلكم قد وصل، والله أنا ما يجينا شيء. لا قليل ولا كثير، تعرف تسلم. أقول لا إله إلا الله. دفعتك يا أبو عبد العزيز أنت والربع قد وصلت. وجميلكم واصل. ما جميل إلا من جميل الرقع الحاضرين والخايف سدته ولا هنا اللي قال شيء تعازى عليه. أنت العلام الله يحييك. أضربكم بوجه تاخذون اللي تسلم. أنت الكلام جميلكم قد وصل جعلكم مسلوم. تفضل الله يحييك. تفضل. لا إله إلا الله. السلام عليكم. مرحبا يا رجال. الله حيهم. الله بالنور. يا عافيك. الله حيهم. السلام عليكم. مساكم الله بالخير. زواجكم مبروك. ألف ألف مبروك. الله يسلمكم، سلمكم الله. أنا نفعه المتزوج، الله يوفق الجميع، اعذروني على قولها. مباركين الله يحييك ولا يهيك. مني ومن خويي. أخوي أبو سعيد. حيهم. مرحبا. حيهم ابو سعيد الله يبارك فيك. عشان تدفون. لا ما في التجريب. التجريب انا ابتسم. بو طول عمرك. بو مرحبا. مرحبا. الله حيهم. حيهم. مرحبا. مرحبا. حيهم. الله بالنور. ما سويت. حيهم. ما شاء الله. الله يحييهم. الله يحييهم. عمي ما يحب والله بفوق. مرحبا. عمي يحييهم. فاتحينهم. لا لا. احنا مستعجل. مرحبا الناس. الله يحييكم ويبارك فيكم. يا هلا يا هلا. يا مرحبا. ما بدا خير. يلا لا الله يبارك فيك. يا رجال حبيبي ماجورين. الله زواجكم مبروك. الله يبارك له ويوفقه ان شاء الله. وانا عايش. الله حيهم. الله يعافيك. هذه نفعت طال عمركم خالد والصبيان. سلم في شغلة سعيدة. انت الله يحييك ولا يهيك. وصلت ومجيك اكبر من الشيء ذا كله. والله انت شوف كله. صل على النبي. صل العرب. صل على النبي. الله لا يهيك. طيب دعاء اقول مجيكم هني. كلام مقصود. اسمع اسمع لا تغني احنا. طيب خليكم لا دايم. قلنا ذا المره ذا المره ذا المره. خلاص يا عاد. مرحبا. الله يحييهم. بارك فيكم. يا مرحبا. طيبين. يا مرحبا. الله يعافيكم. يلا حيهم. الله يجعلها بيت الصيب والنصيب. جزاك خير. عبد الهادي الجبيري. ونعم معروفين. وبشت لك وبشت لنا على ذراع شايبك. زيدها عفاك وعذرنا على قوه يسمينها الغلا والمحبه اللي بيننا نثر. سلمتم الله يحييكم ولا يهينكم. كلام ابو محمد. لا والله. الله لا يهينكم ويكثر خير ويجمل حالكم. تعبتوا انفسكم وجيتكم هي العطاء وهي الناموس. الله يحفظكم. لا انتم الافدار. الله يحييك. اما الهدايا اللي قد موجوده وصلت جعلكم تسلمون ولا يهينكم. اما العطف والله ما يرجع. والله ما يرجع. والله ما يرجع. حلف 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 الشاي. والله ما يرجع. والله ما يرجع. والله ما يرجع. والله ما ترجع. انت الله يكثر خير. الله يكثر خير ولا يهيك. يمن خالد على ارض البحرين. الله يجعله مبروك يا ابو عايد بالتوفيق. مبروك يا ابو عايد. عز وجل ويرزق الذرية الصالحة. ونقول لك كما قال المصطفى صلى الله عليه وسلم: بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينك وبين أهلك بخير. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد. أهل صفوان وآل الذيب جعلهم يسلمون. نقول نسأل الله للي جمعوا اجتمعنا بسببهم هذه الليلة ان الله يوفقهم ويبني بيتهم ويرزقهم الذرية الصالحة وان يجمع بينهم في خير. انتم ضيفانا علينا ولكم علينا واجب. انساب عايض ومريع واولاده وزملاء محمد بن عايض والضيوف اللي حاضرين، ولكم علينا واجب، وحنا مقدمين لكم عزيمة عشاء بكره في هذا المكان باسمنا وباسم ابن المعلوي نفداه وجماعته، وسلامتكم. تكلم ابن العيب وذكر الواجب ولا نبغى التمام، ويكون في ذا المكان عشاء بكره ولا غدا بكره، وسلامتكم. تسلمون جميع، قولوا يا الله يوم اجتمعنا من اجله، الله يوفقهم ويرزقهم الذرية الصالحة. قلنا الله يديم علينا نعمته ظاهره وباطنه، ونجعلنا وإياكم ستر. أنتم تضيفون يوم الأمور شحيحة، واليوم كل شيء متيسر، ومثل ما عندكم من التزامات وظروف عندنا مثلها. والله ما يقسم لنا إلا اللي قد سوي ينكسب اليوم قال كتب لنا فيه نصيب. سلامتكم. الجواب. حقهم علينا بإكرام، وأنتم لكم علينا حق، وزملاء لهم علينا حق، جايين من مكان بعيد ولهم التقدير والمعزة والكرامة، والضيفان اللي من كل قبيلة. ما أدري أنا أتكلم أنا أتكلم عن الراقع. سديد يا أبو عبد العزيز على الجميع. الرجاجيل كفو وكل يتكلم عن نفسه، اما الراقع اليمين عنهم سلامتهم. السلام عليكم. مبروك مبروك يا أبو عايض، الله يوفقك وييسر امرك، عقبال الثانية ان شاء الله. مبروك يا أبو عايض، الله يرزقك الذرية الصالحة ان شاء الله. مساك طيب، السلام، الله يجزاك خير. مبروك مبروك يا ابو عايض. ألف ألف مبروك يا ابو عايض، الله يجمعنا بخير إن شاء الله. طيبين. ألف ألف مبروك يا ابو عايض، الله يبني بيتك. شوف كشخت معك. الف الف مبروك يا ابو عايض، الله يبني بيتك. خوينا لازم يعني نكشخ. الله يبارك لنا ان شاء الله، العريس ان شاء الله ويوفقه ان شاء الله ويصلح على ان شاء الله. والله الزواج ويجمع بينكم خير ان شاء الله والتوفيق ان شاء الله. بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكم خير ان شاء الله. بالتوفيق ابو عايض. بالتوفيق الله يبني بيتك يا ابو عايض ان شاء الله. التربية الصالحة. زياد الريموت معك؟ اوف بيت. المتزوجين ان شاء الله ويبني بيتكم ويرزقكم الذرية الصالحة. ويبارك ويصلح على الناس جميعا. مبروك مبروك، الله يوفقكم ان شاء الله. يقول العريس ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لهم وبارك عليهم واجمع بينهم في خير. الله يوفق وجميع شباب المسلمين. نسأل الله التوفيق ابو عايض، جزاك كل خير. نسأل الله التوفيق له، ألف مبروك. مبروك يا ابو عايض، الله يرزقك الذرية الصالحة. زياد مبروك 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 محمد، الله يبني بيته. صلوا على النبي. الله يحييكم جميعا. تعبناكم، كلفنا عليكم. اللي جاي من الشرقية واللي جاي من الرياض واللي جاي من كل مكان، حياكم الله جميعا. نكرر الترحيب بكم، شرفتونا والله جمعتكم وجيتكم، والله لا يهين ويكثر خير ويبيض وجيهكم. هذه الأولى. الثانية، فيه جار لنا الله يعطيه العافية نقل من بيته البيت اللي في عتوة، وعساه إن شاء الله منزل مبارك، وعساه يتمتع فيه ويطول بعمره. محمد بن عايض بن وديان مع والدنا ومعنا القسمة البيضاء في كل شيء، وجمع العلوم الطيب كلها. ولا حن والله بنجاريه في كثير في الامور دي كلها، ونعتبره شايب لنا والله يعطيه العافية. معنا اذا سمحتوا لنا نبغى نقدم له هديه متواضعة وهي ما هي بحقه ولا تقديره حقيقة، وله كرامة عندنا، ولكن فيما بعد ان شاء الله بنتم نحن وياه وبنسد في هذا الموضوع. ودنا يا ابو عايد تجي جعلك تسلم تسلمون على كل حال. اول شيء طيبي من طيبكم، ولو ما انتم غالين ما سوينا شيء. تسلمون على كل حال، تعبتوا اعمالكم وحالنا وحالكم واحد. انت وافي والله لا مع والدنا ولا في امور كثيرة. لكم تسلمون وما عليكم الزود، وانتم طيبين خيرين، لا حياة ابوكم ولا انتم ولا تسلمون على كل حال. وكلفتوا عمركم وكلفتوها حقك والله اكثر منا يا ابو جعلك يطول عمرك. تسلمون على كل حال. من قال يسلم وشكم السالم طيب الله وجهك. هذا طيب اللحية تسلم. وحنا عليها على كل حال. تسلمون على كل حال. الشيء ذا كله جعلك حياة ابو عايد طول عمرك ان شاء الله. وانتم من طيبكم سمنا ولا عن واصلينكم والله انكم غالين وشايبكم غالي. الله يغلي مسامك. تسلمون على كل حال. طول عمرك ان شاء الله. بنت مالح وياك تلاحق في بيت الحق الاخوة، ولكن بنت لاحق ان شاء الله. وانا ناوي بكرامتكم يا اهل صفوان كلكم ما يعز عليه حق عليه. تسلمون على كل حال. بعد نجهز اعمارنا ونسلم باقي اعمارنا. تسلمون على كل حال. بيض الله وجيهكم، بيض الله وجيهكم. يعطيك العافية، يعطيك العافية ان شاء الله يا ابو عايد. بيض الله وجيهكم، بيض الله وجيهكم وجمل حالك وكثر خير. اخوي عرفها جانا يسلم يعني شايبنا وعندنا بعد عشان اجهز. تفضلوا انا فداك والله يحييكم جميعا. تفضل الله يحييك، الله يحييك. مرة مرحبا مليون يا ضيوفنا وافي يقولهم. تبقى ترحيب أهل الضيف أهل يوم الدين ما تفنى ترحيبه ولا تغني يوصي على الضيف ويوصي على جاره وذري يعد ويعتبر خير علشان الشيخ ما هي بتسر اشباره اخويا نحمل على جاه الرجل محتاج تنجايا بشر حجاج يفرج هم وكفن يسد الدين فداه اللي ما يعرف الا اهل الحاره يقولون ما نستغرب الطيب من طيبين وانا قول ما كن طيب للكرم شاره كن طيب بالمرح مع نهره والهدى من نهره فعلمناه ترده يسار يفك الشايب كنه يفكك زراره ويثير رجال اللي لهم في الزمن الشين سيوف ترد الثار اللي يبي ثاره اللي مجدهم فوق واللي السلطان ما هو تاريخ ترى ورا ترى أربعة منا عن أربع قبايل والولد منا عن 400 يوم عنا المسرقة الأصايل والربح ردنا المفرية ضربنا خلق ما كنت مايل عسر وجرق الرحل من حياه أخذنا من الطارف اليا هايل مرحبا لا دجلة الأوقية دون زيار من شرم شمايل أبعد من طاب شمال الفياه محرمين ضمها الفتايل خير البيت انها تربية خير البيت انها تربية من توحصتنا بعد ما يقره العزرائيل التعزية نرمي يا لبس لحد ما سايل وانتعانا كانها تزرية يوم هزم عازي جبال حي شوف يا ذي قادته الأروية دون حد الدار العالي عايل الرصاص قلب فرية انت خيال دون هذه الحوايل لا نظرات ولا العالم خفاق فوق المخايل قبل عصر النفط والتنمية قبل عصر النفط والتنمية قبل يسبح عروض الفنايل قبل لا تعرف بها الانبياء نرسمه من نزف غار المثايل نرسم اسمه مع رجال الغيار لو ما غير جبال ولا مثايل شوفته تغني عن الادويه بتشرب من دمية نوايل تزدهر بقلوبنا المغرية يا بيت المديح اللي من شرع بالعبد ترى المدح محدي بالله غير في راعيه ما تخيل حبكة الوزن والقفا تخيل سنافية تزين القصيدة فيها ترى ما يمدح ولو كان مهما كان لو منصبه منصب وزير على كرسي يدلك على ما له مكانه وما له شان رجال الجمايل مطروي ما حد يطري لا من نصيته راح وجهه ثلاث الوان يصدق يمين يسار لو حاجتك في ذا يعوضك عن الركان والري مثل ركان سدار لزوم ويجريها من قبل جه قبل ما تنام اسمه في المجلس المليان علي الحرام ان المراجل تنام اسمه الزفت وتامن يفتقد خصلة الاحسان حتى لو حذفت عمامتك ما عطيتك صدق جوده هم العرب والجيران. الشباب بعيد عن الظلم. سمو شهر. شد ذوقه ولا شاعر اللقى بجماله الحماد جمال مواقفه وتتعب طوارقه جمال مواقفه وتتعب طوارقه. بيت الحد وهبه مرحلة للباد وكسب المشاهد وعجبه وتصفقه ولا يبد المياه سادات السادات بعيني يبني المتعب لتحقيقه. حلا وضاك الحسن يتعرى في قلبي الفاخر به يا مشعل تعرف على بالذات عسى الله يبشرك بتمامه وتوفيقه، عسى الله يبشرك بتمامه وتوفيقه. ترقدنا شفرقه يا كم واحد من صبغ ترقدنا شفرقه. مرحبا باسمه وباسم عياله وباسم القبيله، انا عابد ربعي اللي راسهم فيها حمايه. مرحبا في ليله النهب حي الله ليله كل من الكرم له وقفوا ورحبوا حيا. في مواجب الضيوف كفوفنا مهب خيله، انت سبب في عجبهم ما ندور لك كفايه، انت سبب في عجبهم ما ندور لك كفايه. ناس وتاريخ ناس ما لهم شبه، يا حي والله بين عمي وطاريها، الله سمع يسمع ما يقفل بابه، ضيوفنا مرحبا الله يحييها، عز الله اللي يحرر وعقابه، سلم على ديرة ما ربعي فيها، سلم على ديرة ما ربعي فيها. كل شهر عيون الحسود صداع يقوم لازم من قبل لا يشرح. ايوه ايوه شوش وانزل واطربهم قبل عينه وافرح بنفراحه، واطربهم قبل عينه وافرح بنفراحه. حان الرجل على مستوى الشلا تتحول وانا شاعر المقام الحمد تجملنا واقفه وتتعب طوارقه، تجمل مواقفه وتتعب طوارقه. بيت احد وحده مرحله للباب وكسب المشاهد والعقابه وتصفيقه، اللي لازم اتعب لتحقيقه. على وضعك الحسد يتعرى في قلبي الفاخر به رفقه، يا مشعل تعرف القلب على بالذات عسى الله. بشر قد مجدكم كل مع الوقفات شافه يشهرون مجدكم فوق العوالي، مجدكم قدام والباقي خلافه. والله ما تقدم واظهر الخافي وارسم النادرة من شان الابادره. شوش الراس مرة والرسم قاضي وحانت بيوتنا. كبار البحر ولا ما هي بيته فكرة شعره ترضي خاطري. يا مرحبا يا مرحبا. مرحبا عوضا وطول ترحبا تنتصر عطارد والقمر والمشتري. مرحوم يا جمعان يا راعي الكرم والفعول، غيمة الرحمة على قمره تجلي وامطري. طلال يا محزن بني عمك وشيال الحمول، ابشر بجمع يطلق حجاجك يهول المنظري. العب يا ابن عمي جعل عمرك على الدنيا يطول، كانك تبيها قوعي ولا تبيها سامري. سوا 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 لصح سر حلو وعوى، راسي من العزة انشوى ربعي يطوى ريمانه قحطانية قحطانية بعدها تلوية، وان كان في وجهك حياة لا تمتلي بزانها. قحطان ذوم جمعهم للصلح اكبر وادعهم، لانهم قوم طغى طغيانهم. ملبوسها في الحرب جوخ الشيوخ ذبحات شيوخنا وخلينا يدوخ اشهد بها عدوانها. من يعتزي بن شريك لا دقت راس الطفل، قال احتزم بخلجتهم الا شوانا بن شريك. ربعي بني مسند مقادم المطلق السحوت، مخطرية الفتى الامجاد والطل والخوي. لا جاهم الطرد خلوهم مشرعين الباب بدون، اما طلي ينصلخ ولا قعود ينحري. ابخر ربعي المسجد كل يوم وكل حول، وان كان فيها عنصرية سجل اسمي عنصري. مختمها صلوا على نبينا الهادي الرسول، صلاة ربي بأولي وصلاة ربي بآخري. قال هايدي هكذا لنا تليتهم، والقافية ما تطلب الا لابن فصل الهاجري. ربيت سوق الشعر والطاروق وامسك دبل وراح رسوم اهل الشعر، من كثر ما قمت اشتري. اما تجب الفكرة اللي فتحة كبار الفحول، ولا ما هي بيت فكرة شعر ترضي خاطري. يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا عوض وطول ترحبا تنتصر عطارد والقمر والمشتري. مرحوم يا جمعان يا راعي الكرم والفعول، غيمة الرحمة على قبره تجلي وامطري. طلال يا محزن بني عمك وشيال الحمول، ابشر بجمع يطلق حجاجك يهول المنظري. العب يا ابن عمي جعل عمرك على الدنيا يطول، كانك تبيها قزوعي ولا تبيها سامري. سوا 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 لصح سر حلو وعوى، راسي من العزة انشوى ربعي يطوى ريمانه قحطانية قحطانية بعدها تلوية، وان كان في وجهك حياة لا تبتلي فرسانها. قحطان ذوم جمعهم للصلح اكبر وادعهم، لانهم قوم طغى طغيانهم. ملبوسها في الحرب جوخ الشيوخ ذبحات شيوخنا وخلينا يلوخ اشهد بها عدوانها. من يعتزي بن شريك لا دقت اجرس الطبول، قال احتزم بخلجتهم الا شوانا بن شريك. ربعي بني مسند مقادم الممالك السحوت، ومخطرية الفتى الامجاد والطغي والخري. لا جاهم الطرد خلوهم مشرعين الباب بدون، اما طلي ينصلخ ولا قعود. كل اللي تبي واكثر على هنجر ستيشن. حمل هنجر ستيشن واطلع. حالي تحت دمرة بلد المشحومة، وعزوتي بالله ولا غير الله، يطلق لساني ويا اللزومة، وهجسي بالحدد الحادة، انا قلت اقسم لا مقلوبة، احتزمه في وجه اعدائي وضغطك مرفق له هجومه، والفتر قابل كابر صوبه، واعتزي بالعزوة المعروفة، وتسامى مهلا مجد احلامي، يا طيبة قحطنا رقم صوبه، حلفانا سيف شبه يعدي، يمنع الخايف ويمن خوفه. اسمع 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 اسمع، يا سلام الله سلام ايامي، السلام الموج ما تتحومه، يا عوال الضيم واحد واحد، يا من قابيس انا وسيوفه، يا علي يا علي يا علي يا علي بن حمراء يا قحطاني، اسمعك يهز اليوم ويخوفه، راية الشعر وبعد. سقت النوادر يمك تضرب العالم بعرض الطرفه. بكر من طرق علي بالحمل تشبه افواج الحجاج ضيوفه، ويذبح القاعدة والمردامه الى عين ما تشح كفوفه، وفي الحرم ما شفت مثله وانه قدم دمه لضيوفه، طوعت نوفه نوف مردوفه ابجد خلف المدام مبصوفه، احدها لحد رحالي تحت دبرة قلة المشحوفه، وعزوتي بالله ولا غير الله يطلق لساني ويلغي زوفه، وحجز بالقرحة تنحدى انا قلت اقسم لا مقنوفه، احتزم به في وجه اعدائي واربطك برقبله في جوفه، والفتر قابلك برصوفه، واعتزي بالعزوه المعروفة، وتسامى مثل مجد احلامي يا طيبة كحطر وقر صفوفه، الفانا سيف شبح يعدي يمنع الخايف ويمن خافه. اسمع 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 يا سلام الله سلام ايامي، السلام الموج ما تتحوفه، يا عوال الضيم واحد واحد يا مقابيس ثنا وشوفه، يا علي يا علي يا علي يا علي بن حمراء القحطاني، اسمك يهز اليمن ويخوفه، راية الشعر وبعد الهقوه لا يفهم فوق النوايا نوفه، كل ما سقت النوادر يمك تضرب العالم بعرض الطوفه، بكر من طرق علي بالحمل تشبه افواج الحجيج ضيوفه، ويذبح القاعدة والمردامه الى عين ما تشح كفوفه، وفي الكرم ما شفت مثله وانه قدم دمه لضيوفه. ما شاء الله تبارك الله، الله يحفظك. ام الابشر بجمع يطلق حجاجك نول المنظري، العالي من عمي جعل عمرك على الدنيا يبوك، لك تبيعها قزوعي ولا تبيعها سامري، سوا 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 لصاح سار حلو وعوى، راسي من العزة شوى، ربع يطوى ويمانه قحطانية قحطانية، بعدها التنافية والكون في وجهك حياة لا تبتلي فسادها، قحطان قوم جمعهم للصلح اقبل وادعهم، لانهم قوم طغى طغيانهم، ملبوسها بالحرب شيوخ الشيوخ المذبحات، شيوخ الموخ اللي ما يذوخ شربها عدوانها، من يعتزك بشري لا تقف راس الطفوف، على احتزم بخلقتهم الا شوانا بشري، ربعي بني مسلم لقاه المرمى يسحون شوشوا يا سلام الطيب وعلوه يا شهران، طيب الخوف وارسم النادرة من شان الأمانة، شوش الراس مرة والرسم قلب في حالة بيوت الجزرة والفترة، الغرام كازرق موقفه وافي ما تعذر على الوقفة. حلف به اليمين. قال بالله والله كفى، قلت والعين واهدابها، قلت يا زين سلمى وتوب، قالت اخاف بعض الذنوب والله من شاف من حاسدين. خل صحبتك صحبة نقا دون السيف وحرابها. اصبر هنا الثاني. إن بغيت المهر الطروب بالحلال وسلوم الشعوب، ما هو برد ومازحين. أنا من ديرة الشفا تعرف الدار وأبوابها، قفت وشاب قلبي شبوب، والحزن حل من كل صوب، قام وافلح مع المفلحين. ودعتني وداع العنا زادت الروح فتعابها، من الحزن ضاقت بنا الدروب، يوم قفى بوقت الغروب، حسبها الله يا مسلمين. الله يحفظك. Oh! Thank you. بيض الله وجهك. يا لا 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 حلو الابتسامة تتعاون علي قبل حلو الابتسامة كل العرب محبوب قلبي وشبيبه. قلبي المعتري عانى من جروح عصيبة. يا لا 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 نوح الحمامة تالي الليلة نوح فرقتك نوح الحمامة. قلبي المعتري عانى من جروح عصيبة. يا لا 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 صاحبي يا عباد الله أنا ما سابه يلا إنك تعين مولع. يلا انك تعيد مولع الفرق حبيبه.